حق الإنسان قبل حقه بالأكل هو الطبابة والتعليم. لذلك هن أكثر مقياس بالتقدم الشعوب هو قديش التعليم وقديش المرض. المعظم دورك لما تيجي على لبنان وتشتغل كمتطوع هو دور انه طب عام، طب وقائي، تلقيح، حملات تلقيح، حملات ارشاد وتوعية. والمهم جدا جدا انه كتير مستوصفات كانت تتحول في فترة معينة الى مراكز اجتماعية اللي هي تأمين الحاجات الغذائية الأساسية للناس، طبعا حسب التبرعات اللي كانت توصلنا. يعني هيدي تجربة قاسية، تجربة إنسانية، وهي واجب. لو نحن تنوصل إعاشات، لأنه بفترة من فترات صار حتى الإعاشات قد ما وثقت الناس فينا، حتى الإعاشات خي ما بتمرقوها إلا عبر هول الجماعة، هول الشباب. صرنا مثل العتالة، وحياتكم يجوا طعين على أيام الإعاشات من الدولة تجي والرز والكذا، نقعد نقسمهم وما نحسبش حساب حالنا، تنضل نزهين، ولازم نحسب حسابنا من مثل الناس. منطقة ساعة العبد مطرح ما سكك الترين والهانجارات كان يجي المساعدات الغذائية بالشوالات. نحن وظيفتنا كانت نعبي بكياس ونعبي حصص غذائية يبعتون لأهل الجنوب اللي تهجروا بأول معركة، يمكن كان يسموها معركة السورة بهذيك الوقت. وهون يعني مثلا من ضمن الأشياء اللي كانت كل الشباب يهربوا منها، ومن ضمنهم أنا مثلا روح عبي حليب. الحليب والطحين كانوا أبشع شيء لأنه بتطلع أبيض وبودرة وبتصير بتدبق وسكر. بتعرف الحليب النيدو جاي بشوالات، يعني إيديك على العرق وشوب والطحين يعني كان. بينما الرز هيني، العدس هين، الحمص هين، المعلبات إلى ما هدول كانوا هينين. كيف بدنا نطعميهم مثلا أول ليلتين سيروم، علق سيروم للبلاستيكي، ما عنا أكل. بدق واحد بيقول لي على الباب بالليل قصف وما في حدا على الطريق، شي 2 3 على بكره بدي اطلع احكيكي في ست بعتت لي كاميون اكل وغراض وكلينكس وبامبرز للولاد وبعتت لي $10,000 بانفلوب. قلت له انا مصاري ما باخذ، ما بسترجد. بصيروا يقولوا انه اعطونا مصاري اكثر، ما اخذنا مصاري. نزلنا أخذنا بهالكاميون شو فيه، ما وصلوا الأكلات. قد ما جعانين الشباب. إذا بقول لك إنه الصواني المعكروني حطها على إجريه السكوريست وياكلها مسقعة، وأنا أقول لهم يا عم خلوا لغيركم، هلا في أكيد برا عم تشتغل بدنا نطعميها بدنا. وهيك كل يوم بيومه. أيام يسرقوا سوبر ماركت الشباب، مش نحن يعني اللي كانوا مستحلين المنطقة، يسرقوا سوبر ماركت يجيبوا لنا خبز. بعدني بحبها لحد اليوم. أطيب أكلي عندي أنا مع أنه بتنصح يعني هي المعكرونة المسلوقة مع كاتشب. بلفوا لنا سندويشات معكرونة مسلوقة بكاتشب، روعة. كنا ناكلهم، هيدا كان أكلنا. واللي صار كمان أنه أغلب الناس تترك بيوتها وتفل. كتير ناس تركت انفتاح بيوتها مع الشباب بالدفاع المدني، يعني صاروا الكابتنية معهم كمشة انفتاح، يعني مفاتيح الحي كله وكله فوت كل اللي بدك اياه. يعني بصير بالاخير هن اللي بقيوا لما بدهم اكل او مي فوتوا يفتحوا وين في اكل وهذا، بس طبعا ما سرقوا. وكانوا يبدونا يعني عن غيرنا، مثلا يوصلوا لنا الخبز على المستشفى، المي ايه يعني. حتى إذا عيالنا مثلا، ما أنا عائلتي كنت بسهل على الماء، يوصلوا للأكل والخبز والبنزين على ساحل على الماء، إنه بيجربوا يعني يكيفونا هيك نوقفنا. هلا نحن بالنهاية ما ناش واقفين حدهم، نحن قاعدين بالمستشفى عم نعمل واجباتنا، بس هن كمان إنه حبوا إنه يميزونا عن غيرنا. يعني كنا نحن بالطبابة وهن عم بيقاتلوا. صاروا هالستات المرتاحين على وضعهم يبحثوا لنا عشية صواني بيتزا، صواني سبلي شوكولا وهيك. هونيك ليلة يعني مش تهيين الصرصور. تعرف كيف الصرصور مش تهيين، وقد منا طالع عبالنا شي وما معنا ومسكر البلد، وعرفت كيف ويأس وهيك.
قاعدة هيك عم نسولف نحن وهالشباب، كعك كان يبقى في كعك بالفرن ينزلوا لنا قرشلي هول الكعك، قاعدين عم نغطهم بهالسكر والمي وناكلهم. بيجي شوفير وحدة من هودي الستات بجيب معه 4-5 علب هيك سبلة اللي بجاتو. وين بدنا نفوتوا في نحن 40-50 واحد جوا، شو بنعمل يا جيه؟ قال لي ما بعرف فرقيلهم، يعني انه شو بدك تعملي؟ بدي احكي نايلة، نحن صرنا ننقوش ما فيك. قلت لهم شباب تقلكم مزبوط، سبليات يعني بيوقعوا. قلت لهم طعمتهم مرة بتقرف وهالجاتو يا ريحته زنخة مثل هون وهونيك، ضلينا 10 أكلناهم كلهم وديك ما أكلوا شيء. يجينا ويسكي أيام، يجينا ويسكي يخبوهم تحت البرونكار اللي ناموا عليهم. هونيك نهار لقطنا واحد عم بيكرع بهالقنينة نازل فيها، عرفت كيف؟ مثل كأنه لقاله وحده وطايش رايح، يعني عم يشرب مش واعي على حاله. يا ميشيل شو هالقصة وهيك؟ قال لي نايلة يعني انه بدي احكي شو بدي اروح انا لم جتت واعمل شو اسمه؟ انا جاي اتفرج عليكم وانتم روحوا اعملوا هذيك الشيء، عرفت كيف؟ وهو نازل شو ما يجينا يضبوا. ميشيل كيف عامل هيك؟ ما هو كان يستقبل البضاعة تنحطها جوا، ايه يفرق لهم لكم واحد دا يسكتوا وكل شيء يجي شيء طيب واشياء هيك ما يوصلوا لنا. شو ما يجينا مرة علب، كانوا الكروروج ألمان يبعتوا علب ومفضة كل الشوكولا شو هو عنوي عن عسل وجوز ولوز، سي une portion de calories pour une journée pour les militaires. شو طيبين؟ ما بقول لك روح نلاقي شي متحوش تحت الأنوراك، شي متحوش تحت الطاولة. بالحرب التحرير نحن بصيدا كنا عاملين مخيم للاجئين من بيروت، فأنا بدي أروح المعركة، بدي ننزل على بيروت، أنا بدي أشوف القصف. كان عمري 18، فكان مركزنا على الكولا، حاطينا بأوضة مدخل بناية، حاطينا أمبولانس، وكان قصف يعني مخيف. يعني بالدقيقة كان عم ينزل على ما يسمى بيروت الغربية، بالدقيقة ما عم ينزلوا شي 200 قذيفة. مهم في شغلات بتصير معك سريالية، يوقف القصف. قلت له هات لنطلع، ما بنطلع بالأمبولانس، بنجيب الحمالة ونطلع صوب الجامعة العربية، إذا في حدا هي بنحطه وبننزل، كنكون سريع. واقف الساعة 9 كانت، وعتم بسمع أغاني، غنية لرغب علامة، رح طير حمام. تذكرت إنه شو طير مين حاطط، مين عم بيسمع بغني؟ قلت له سامع ولا أنا بس؟ قال لي في غنية. قرب لاقي مثل مش ساتر، يعني مثل متراس كيس رمل، وطالع منه ضوء وطالع الغنية. فقلت أكيد في مركز مقاتلين جوا قاعدين عم يسمعوا أغاني، بس إنه شو رايقين هال، فوت يا صار بركي. فبفوت بلاقي محل كوكتيل شقف، في لوكس عم بيساوي كوكتيل شقف، في مقاتلين، وبتذكر في 3 لابسين بيجامات من سكان البناية قاعدين عنده، هو قاعد عم بيساوي كوكتيل الشقف. أهلا بالشباب. أهلين. قلت تاكلوا كوكتيل؟ قلت له معي تاكل؟ قال لي بناكل كوكتيل. قال لي بس ما في قشطة لأنه ما في كهرباء. قلت له مين عم بيسأل عن القشطة هلا؟ قعدنا ناكل كوكتيل، خلصنا هيك. قال لي لا هولي منا انتوا عم تتعبوا. قلت له في اسال سؤال، انت ليه فاتح؟ قال لي ليه بدي اسكر وياه. قلت له طب بركي نزلت لها شيء. قال لي بكون متنا. قلت له ظهرت. قلت له نحن كنا بمحل كوكتيل؟ قال لي ايه.
وصلنا على المركز ورجع القصف تاني يوم طبعا خلصت البطولة، رجعت على سيدوان، كنت فإنه كأنك فتت من باب بعالم آخر ورجعت على عالم آخر. نحن أخذنا الأولاد الأيتام اللي ما عندهم البي أو أم، لأنه إسرائيل قصفت حد المقاصد، حطيناهم بالمركز يلعبوا تحت الأرض، ما في ملعب هيك باسكت مو نادي الأنترانيك، نادي رياضي. كانوا ينبسطوا إنه الصبح نعمل لهم مناقيش. كنت لما يشوفوني أنا وهيدا مدربهم عليها زملائنا الأطباء، أنا شو اسمني بالنسبة لهم؟ دكتور منقوشي. ما بيعرفوا إنه بيشوفوا منقوشي. اجت الأم تريزا على لبنان، وين بدها تروح؟ اجت لعنا على الأنترانيك واخذت بعض الأطفال. لا بدنا منقوشي، بدنا منقوشي. الأم تريزا ناطرة لتاخد أطفال وهن بدهم منقوشي. بدهم يعملوا حملة تلقيح للأطفال، عمل نداء وزارة الصحة. قلت أنا ما زال الشباب هلأ متحمسين وهيك، تنعمل حملة تلقيح هون ببعلبك، نشتغلها نحن كصليب أحمر، بيتحمسوا ويلتحقوا بالصليب الأحمر ويصيروا مسعفين ومدري شو، لحمسهم يعني ويعيشوا الروحانية الصليب الأحمر. منين بدنا نجيب المطاعيم وهيك؟ قال من طبيب القضاء هون بالمنطقة. مين هو طبيب القضاء؟ دكتور رزق. طلبوا لي إياه لدكتور رزق. قلت له أنا فلاني دكتور رزق، نحن رح ناخد منطقة بعلبك على عاتقنا نحن كصليب أحمر نطعم فيها. عملنا له دراسة طويلة عريضة. قال إيه منأملكن هن. قلت له المطاعيم بيكونوا بالمستشفى هون مع الرئيسة ونحن بنستلمون منها. رحت على الصليب الأحمر، قلت لهم شو في جمعيات هون ببعلبك؟ اتصلوا فيهم، دعيون على اجتماع، اجوا على الصليب الأحمر، شرحنا لهم كل الوضع هيدا، قسمناهم فرق. ليلتها ما ناموا الشباب يلي عم ياخدوا دورة، جابوا شقفة بيضة ورسموا صليب أحمر. قلت لهم تلبسوا بلوز بيضة وبنطلون أسود أو تنورة الجينز، وقبل الضوء كانوا بالصليب الأحمر مجندين وناطرين ويبدون يعملوا نشاط مختلف. وكنت أنا عارفين شو في مدارس يعني ببعلبك، وزعناهم، واحد من الإنعاش، واحد من الصليب الأحمر، واحد من الحركة الاجتماعية، وزعناهم على المدارس كلها، وأنا صرت أبرم عليهم. 3 أيام طعمنا 7000 ولد. 3 أيام خلصنا وعملنا فيها شو هيك. تلفنت له الدكتور رزق، قلت له دكتور نحن خلصنا حملة تلقيح، بدي أخذ لك التقرير. رحت لعنده على البيت، استقبلنا عشية أنا والشباب يعني كنا كتير متحمسين وهيك. قال لي هلأ طعمته 7000 شخص ب3 أيام؟ قلت له نعم. وعطيته الفيش. قال لي ليكي مش رح تطلعي من المنطقة غير ما تكفي لي كل القضاء. قلت له أنا دكتور، خلصت مهمتي كصليب أحمر هون، وأنا مش موظفة بوزارة الصحة، أنا موظفة بصليب الأحمر، لازم أترك وأرجع على شغلي. قال لي رح بلغ الحواجز كلها مشان ما تطلعي من المنطقة، بدك تكفل، مش معقولة اللي عملتيه ب3 أيام. قلت له ليك دكتور، في هو الشباب يلي معي بصليب الأحمر رح يكفوا بعد كم ضيعة، مستعدين يكفوا الهيدا، بدلوا على اتصال مع حضرتك ومع الرئيس بياخدوا مطاعيم، حاضرين يعملوا بعد كم ضيعة، ما عندهم مانع أبدا أبدا. يلا أورفوار، تشرفت بمعرفتك ومدري شو فلينا. لمرة في قرية جاي تقريبا يعني على حدود 3 أقضية اسمها برغز على كتاف الليطاني، وهي القرية هي كناية عن مزرعة فيها حوالي 100 عائلة، ولكن كلهم فلاحين ومزارعين وهيك. اتطوقت من الميلتين، صار من ميلة في جهات معاكسة للميل اللي هون. هاي الضيعة بالنص، لا فيهم يجوا على أماكن ثانية تيتسوقوا تيعيشوا تيتطببوا، ولا فيهم يظلوا محلهم لوقت طويل. بيبعث لي المختار تبع هاي الضيعة، بيقول لي بحياتك ما لناش غيركم، إذا فيكم تساعدونا بأي شيء. ونحن شو قادرين نعمل؟ نعمل هدنة عالمية؟ ما فينا هنا ضمن الإشي.
حكينا مع الصليب الأحمر الدولي وقتها، والصليب الأحمر الدولي كان كثير ناشط معنا، لأنه كان يشوف إنه هالناس هاو طيبين خرج مساعدة، ويشوف صدقية تفاعلنا. قال إيه بس كيف الآلية تنوصلهم لعيونكم بنجيب لهم، بس كيف الآلية نوصلهم؟ فيش طريق. قلنا سهلة. رحنا على الضيعة المحاذية، يا إخوتنا يا أهلنا شو في عندكم دواب وبغال جيبون. جبناهم شي 20-30 دابة وبغل، حملناهم هالمساعدات من رز وطحين وهيك، وحملنا الإشارة الحامية ومشينا قدامهم لهاي الضيعة، عطناهم وطمنا عنهم وشفنا إذا في حدا مريض، إذا حدا مصاب كذا، عقد ما فينا. أخذت نهار القصة تقريبا ورجعنا. كتبت إحدى الصحف السويسرية عن هاي الحالة مع صورة. وبعدين بلشوا يكروا المهجرين. كانت المنطقة كلها ديبلاسمون دو بوبولاسيون. كنا أكتر شيء كان يبقى خطر وقت يبقى في فرز سكاني، يفوتوا على الضيعة يقوصوا ويعملوا ويضيروا ناس بالكاميونات، يحطوهم رجال نسوان كلهم مثل ما هن ويجيبوهم على بيروت، مثل وقت وقع تل زعتر ومثل وقت وقعت الكرنتينا. بس هون أول معركة كانت الدمور لإلنا كمسعفين، كأشخاص بدنا نساعد. كنت بعرف الخوري اللي هو مسؤول عن كنيسة مرلياس عم بيضب الناس هنيك يبحرهم، يحطهم بالبحر يبعتهم على الكسلي. فتنا لقينا جتت بالأرض وناس خيفانة وناس هربانة وناس بتقلك خد الله يخليك هودي صيغاتي، وناس دخيلك خد ابني ورجع روح شوف ابني. يعني كان مثل أبوكاليبس. على 3 أيام بلشنا أول شيء ننظم، كان معه شباب، بلشنا ننظم وصار يلاقي من شبابه بالأرض هيدا بده إسعافات، هيدا بده نحطهم على البرونكار، نعمل لهم يعني خلقنا مثل مستشفى بدالي مؤقت لجمعة لنقدر بس نحلحل المنطقة من بعد هالهجوم، لأنه صار فيه هجوم وهن تراجعوا. بعدين بيختفي القواص من بعد 24 ساعة تتلاقي مجزرة بحد ذاتها كانت دمور. كان في إجرام لا يوصف. هيدي كانت شرارة من أهم شرارات يعني فينا نحكيها بوضوح. كل شيء ما كان فيه مسعفين حاضرين بالمراكز من فرن الشباك لبيروت لصيدا، كلهم جمعوا ورحنا تنشتغل فوق. ما كان في إدارة، ما كان في تنسيق، ما كان في، اشتغلنا هيك وبيف يعني إيه، بس كان في كتير شغل منظم، لأنه دغري مراكز الصليب الأحمر بالمنطقة بأنطلياس وجلي ديب وجوني عملوا مراكز ليستقبلوا العيال، لأنه كان في فوق 15,000 بليلتها تركوا الدمور. أنا رحت كشخص مش مع الصليب أكيد انفيرمير وسكوريست، بس مش مع أكيد من الصليب الأحمر. رحت وحدة على الأتساءل برا على الرصيف، واقفين الأمبولانسات كلهم هيك، برونكار حد الأمبولانس، السكوريست حاطين كاسك حاطين دوسار، واقفين سانجيتا ناطرين إذا إجا جرحى من الدمور يقدروا ينقلوه. برا برمونس عم بزيع على الميكروب، بس وصلت أول باخرة، بيو لفلان إجا معكون، إجا بالباخرة ابنه موجود هون، إذا إجا خليه يجي يستلم ابنه. البي الفلاني ما إجا، يعني كان عم بزيع تيجمع العيال إذا كانت تواجدت مع بعضها بأول باخرة يلي وصلت. جوا بالقاعة في تياتر هونيك عندهم بالقاعة جوا حاطين طاولات كبار وستات واقفين ومحضرين ديكوش للبيبيات، محضرين حليب، محضرين أكل عمل الكليريكية اللي بالكسليك، عاملين ساندويشات وشاي تيوزعوا للناس بس يوصلوا. وعلى جنب حاطين تياب إذا حدا إجا
فيهم اجوا مزلطين يعني بالبيجاما، فيهم وقعوا بالبحر وطلعوا من البحر وما بقى معهم تياب، حاطين تياب تيقدروا يلبسوا. شوفوا هالمشهد بيكسبر لك بدنك، تهبط يعني ما بعدش عندك عزيمة انك كيف الله رجع عطانا القوة انه نكون معهم ونساعدهم ونكون حد منهم لهالناس. 3 ليالي نروح على الأتساءل و3 ليالي يجي بواخر جايين من الدمور. كتير مؤلم عندي اني شفتهم هيك بهالمنظر، هودي اهل الدمور وغيرهم، بس انه اهل الدمور كتير اثروا فيي، كتير اثروا فيي جدا. شو هالظلم، شو هالظلم كان. تتذكر هلا بتبكي، تقول حقيقة كان ظلم، ولكن صارت. تل زعتر وقع بأوت 76 ل 11 أوت. أنا بلشت من فيفرية روح واحكي باشمرون واحكي الفلسطينية، وإيفا شتول كان في وحدة سويدية ماسكة المستشفى، وكانوا عم بدبحوا على الهوية ويزتوا الشباب هني وطالعين على المتن. إيه شو كان في بالمخيم أكثر من 35,000 نسمة. إيه وعملنا شوية اتصالات يعني مهمة، وأول ناس فتنا كنا 3 ديليجي. وهلأ أنا حاطة صورة عن وقت فتنا على تل زعتر وضيهرنا 14 كاميون. إيه وما بخبرك يعني إن وقت وقع المخيم شو كان. وقت وقع على جهة الميكانيك، مطرح ما الدكوانة بتعمل الميكانيك هلأ، وقع هونيك صاروا الناس هربانة لتحت. اشتغلنا شي شهر وضاعت ناس وخبينا ناس. أنا كنت صحبة مع وحدة كانت فوق أسيستانت سوسيال تطلع على المخيم بتساعدهم، بتقوم بتقلي نايلة في شي 45-50 ولد، هودي كيف بدنا نحطهم بالكاميونات؟ ما بروحوا يعني بالمغلايطة. قلت لها ايه طيب بتعرفي شو رح أعمل؟ بدي أشوف هلأ مستشفى بيطار هو أخذ رابطة، بدي أشوف مستشفى بيطار إذا بخلي لي هن. وكان في بارع سيران كان فاتح مدرسة مهنية بالدكوانة فوق. طلعت حكيت وضبيت شوي من الولاد فوق وشوي عند ديمتري بيطار، الله يوجه له الخير، بيتين صاروا 2. وبعد جمعة عملنا نيغوسياسيون واخذناهم بالامبولانسات صليب الأحمر ورديناهم، بس كنا عاملين ليستات وقايلين لأهلهم أنه بيكونوا موجودين تحت حماية صليب الأحمر. 20,000 نسمة نزلت على الدكوانة، 20,000 نسمة توزعوا على المدارس يلي موجودة بالدكوانة. اجاني اتصال انه بدي جهز امبولانسات وبدي روح على كل مركز من المراكز اللي موجودين بالدكوانة، شوف في عندهم حالات طبية لنقدر نساعدهم. يعني للحقيقة أنا بس وصلت على المدرسة ما بقدر أقول لك شو هالشعور اللي كان عندي، إنه تشوف إنسان بهالإذلال. كان فعلا شعور مؤلم. قاعدينهم بملعب المدرسة مثل الغنم، قاعدين ما حدا يسترجي يتنفس. كانوا مسلحين حواليهم وحايطينهم مشان ما يتحركوا ما يهربوا ما كذا. فتنا وتحت الدرجة هيك حطينا طاولة وبلشنا نشوف يلي مجروح، يلي رابط حاله بشقفة فرشة، ويلي حاله وهيدي بدها تولد. كان في عنا 2 ولادات وديناهم على مستشفى مار يوسف. كان في بالمخيم 3 حكمة فلسطينية مع 2. أنا هونيك مارقة أنا والشباب عم نعمل خيام تنقدر ناخد الأولاد الصغار والنسوان ونحطهم فيهم يعني مؤقت تحت حماية صليب الأحمر الدولي واللبناني. أنا ومارقة بسمع حدا بعيط لي، بيطلع هيدا دكتور لبادي اللي كان بالمخيم، كتير لطيف وكتير ساعدني. يقول لي دخيلك خلصينا نايلة لأنه نحن لحقينا بدهم يقتلونا. بالبلوز بلانش عبيتهم بهالعربية، كانت العربية عم تمشي على جتت. أنا بأيام تل زعتر مشيت بالعربية على جتت.
يعني كل أرض الدكوانة لحديت ما وصلنا على جديدة عند أمين جميل، لأنه كان هناك مجتمع مع شو اسمه النيغوسياتور العربي خولي، تقول له إنه أنا بدي سلمهم لأمين جميل لأني أنا بخاف إنه يقتلوهم معي، وهيك صار. في بنت عمرها 7 سنين قالت لي بدي دخن. فتني أول مرة فت تنسيق، ثاني مرة فتنا من الظهر جتت. كنت قيم سيجارتين 3 من العلبة كبهم، لأنه ممنوع نفوت معنا شيء. بقول لي شو هذا دخن معك؟ قل له هذا الاستعمال الشخصي ناقصة، معناتها أنه مستعملها. فوتها أعطيها للبنت تاخدها عليها. وصلت عند البنت عم بعطيها الدخان، ناطرتنا. قالت لي معش بدي. قلت لها ليش؟ قالت لي أهلي كلهم ماتوا. قلت لها وأنت؟ قالت لي لحالي. بدك تاخدني معك؟ بدك تدخرنا؟ لوين؟ ما بعرف. قلت لها أنا أوكي رح دخرك. خلفت القانون لأنه في تنبيش على الطريق وقصص ورواية وكذا. المهم حطيتها كنا نحن شي 26 كاميون، أنا مسؤول عن آخر القافلة، وكل واحد من الشباب مسؤول عن 3 كاميونات. القوات المسلحة لما نمرق من عندها بيجي بيطلع شخص بيكون معه قضيب حديد براسه سانكة، بيوقف على هودي كاميونات 6 سويدات لهم عجب حديد، بصير الشك، لأنه بس الشك إذا طيب بده يصرخ. طلع المسلح على الكاميون وصار يشك. خلص أول كاميون، بعد في كاميونين، أنا واقف وإني بيعطوهم وقت 10 دقايق يعني، لأنه القافلة بتمشي كل شيء على الوقت يعني. هو نازل بيصحط، بطلع على الدولاب بيصحط، بقول له أنا الله بيفتر علي، بيطلع ابن ضيعته. تبويس وما تبويس، أنا بدي صرت اللي هي حتى مي عم كذا. قال لي لك شو بدها؟ قلت له أنا هو مسؤول عنهم. شو بدك أنت بالخدمة كذا إلى آخره. إني بدي إخراج عيد، لأنه هو هنيك بدي إخراج عيد. تكرم عينك أنا بعمل لك إياهم وكذا. إجا الوقت صفيرة مشينا. المهم وصلنا على الجامعة العربية، فتحتها إمتى على السكت وسلمتها للمسؤولين يلي الجهة اللي بده يستلموا. إذا بسنة ال 95 يمكن 95 ماشي بالمدينة تحت، بشوف شخص وحدي عم تطلع فيي. المهم أنا فت قعدت بكافيه، الشباب ناطرنا، شبت بفوت وحدي ومعها واحد. سألناها شو بتحب تشرب؟ في جنهوي ومع شاب قعد. قالت لي حضرتك كنت مربي دقن؟ أنا 6 سنين مش حالي دقن هيك. قلت لها ايه أنا؟ قالت له كنت بالمؤسسة الفلانية؟ قلت لها ايه. قالت تعرف البنت الصغيرة اللي ظهرتها من الطل الزعتر؟ قلت لها انت؟ قالت لي هون بخلجك مش بدي اقول لك شعور ما فيك توصفه، انه انسان خلصته من الموت. شفته كبير. قالت لي انا تجوزت، صرت بالمانيا، عندي اولاد، وشو بدك تساعدك وذا. قلت لها انا بدي شيء، بدي انه تساعد المؤسسه. قامت $3000 بعطتيني هن. قلت لها انا ما باخذ مصاري. راحت على المؤسسه، قالت لهم انا بعتني فلان مساعدت ب5. كان معكم معبر بالحلقة الثانية من الموسم الثالث. بالحلقة الثالثة الطب تحت تهديد السلاح. إذا عم تحبوا المضمون سبسكرايب ودعمونا على باتريون.